تشكيل الاهلي نزل وهو بالظبط اللي قلت عليه الصبح بالتفصيل، ما عدا لاعب واحد فقط. مين هو؟ بيكهام بدل هادي رياض. كنت اتمنى ان هادي رياض يبدا الماتش ده. هادي رياض يا جماعه لاعب كبير جدا جدا، يستحق انه يتواجد في تشكيل الاهلي الاساسي، بالذات في غياب ياسر ابراهيم النهارده بسبب الانذارات. بجد كان النهارده اللي يستاهل يبدا هو هادي رياض. هادي رياض لاعب كبير جدا جدا. وهي دي خلاص التشكيله الرسميه للنادي الاهلي في مباراه سموحه. في حراسه المرمى مصطفى شوبير، في الباك اليمين محمد هاني، في الباك الشمال يوسف بالعمري، اتنين في الدفاع ياسين مرعي وبيكهام. ثلاثي في خط الوسط بين رمضان، اليو ديانج، مروان عطيه. قدامهم ثلاثه في خط الهجوم، امام عاشور، اشرف بن شرقي، مروان عثمان. التشكيله حلوه جدا، كان بس ناقصها هادي رياض. هي دي التشكيله بالظبط اللي قلتها الصبح، ونرجع لفيديو الصبح وشوفوه هتتاكدوا انه زي ما قلت الصبح. قلت هو ده تشكيل الاهلي بنسبه 99%، وحرفيا طلع 99% بالظبط من التشكيله اللي قلتها الصبح هي اللي بدات المباراه. قلت مصطفى شوبير هيبدا وبدا، قلت محمد هاني هيبدا وبدا، قلت يوسف بالعمري هيبدا وبدا، قلت ياسين مرعي هيبدا وبدا، بس قلت هادي رياض بدل بيكهام، وللاسف بيكهام هو اللي بدا بدل هادي رياض. كنت اتمنى بجد ان هادي رياض هو اللي يبدا المباراه دي. وقلت ثلاثه في خط الوسط بين رمضان، اليو ديانج، مروان عطيه، والثلاثه فعلا هم اللي هيبداوا النهارده ان شاء الله. ثلاثه في خط الهجوم زي ما توقعت بالظبط، امام عاشور، اشرف بن شرقي، مروان عثمان. يلا يا اهلي الدوري يا اهلي، يلا يا اهلي الدوري يا اهلي. المباراه دي ما فيهاش هزار نهائي. اتمنى ما نلعبش بنفس الاداء اللي لعبنا بيه قدام الاسماعيلي وقدام الجونه، لان سموحه افضل بكتير من الاسماعيلي والجونه. يلا يا اهلي، مش عايزين الدوري يضيع، والتشكيله حلوه جدا جدا، واتمنى الفوز ان شاء الله للاهلي ونكسب المباراه دي.